السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على سفيان فيغولي، يعني ويرد على الناس هذو تاع اصحاب حذاري، غينيا استوائيه، سيراليون، حذاري حذاري، اصحاب حذاري. سفيان فيغولي راه رد، يعني رد عليكم. حذاري هذه خلوها نتوما، mais كنتو نتوما كنا نخسروا mais يجو في الكار رايحين ماجر، mais كنا يركبوا من سيدي موسى يجوا رايحين للستاد في الكار كنا نخسروا. هذيك نتوما، هذيك العقلية تاعكم نتوما تاع التشاؤم. زرعوا حاجة شابه ودعويش حذاري حذاري في الاخرى صعيبة، اللي يلقاوها يقول لك صعيبة، غير اللي لقاوها انتوما تقولوا صعيبة وحنا نكوروا، انتوما تقولوا صعيبة وحنا نكوروا. كاس صعيبة دي انت بغيت تروح تلعب coupe du monde تقول لي صعيبة ولا ما كاس صعيبة؟ ما كاس صعيبة، راه عندنا منتخب. عجبني بالشيخ برك، قال له عندنا لعابه، قال له نروحوا نجيبوها، قال له كان لا صعيبة لا والو. بالشيخ برك عجبني فيك، des fois يقول كلام يفرحك، ما كان لا تحذير لا والو. عندنا équipe، عندنا équipe لازم نامنوا. تروح عند المصاروة، قنوات تاع مصر، قنوات المصاروة المصرية، على بالك لا بغات مدقدقين والله ما يبين لك، يحوس يموتيفي اللعابه تاعو، يحوس يردك انت كي والو، يحوس يرد اللاعب تاعو كبير باش يربحك. حنايا كبار يبغوا يقزموك. حذاري ما جريت لك بالك، ودي بالك تاعك وروحه، ودي بالك تاعك بالك وحرزوا رواحكم. غينيا استوائيه ولات des fois. نعرف ناس تاع واحد العام البارسا خرجت deuxième tour، mais كانت البارسا الريال، كانت شاعله البارسا الريال. كان واحد صاحبي حبيبي يتبع البارسا بزاف. ريال مدريد بغات تلعب، طاحت مع وقيله مع طاحت مع اتلي بوروسيا دورتموند. تجا عندي قال لي احمد les Allemands خلعت راهم يطيروا، انا فايق به خاطر يعرفني نبغي الريال، ولا يقول لي les Allemands راهم يطيروا. الريال ربحت الالمان، زادت الريال وقيله طاحت مع ارسنال ولا مانشستر. جا عندي حماد قال لي les Anglais بقيت مخلوع انا، قال لي كنت لاهي غير في اسبانيا يا تفرجت، قال لي les Anglais بطوله تاع كي دايرة ولا. الريال ربحت هذيك l'équipe anglaise، طاحوا finale وقيلا مع équipe من طريا جيفانتيس ولا وقيلا ما عرفت مع من طاحوا. هذه 2000، المهم 2014 2015 كيما هكا. تجا عندي وقال لي طليانة يطيرها ودعم فاني mais يكملهم كاع. ودعمي قلت له غير شو انت تروح لي للقمر، بقات غير القمر برك ما شكرتهمش. هذه على هذا ماجر تلعب مع اثيوبيا يرد لك اثيوبيا يا ودي روح تربع غادي كاع. احنا رانا كبار، équipe في منتخب في 27 راه ب 2018 2018 19 20 21 رانا داخلين 22 مازلنا ما خسرناش وما غاديش نخسروا. نعطيها لكم من التالي كاع، من التالي كاع ما غاديش نخسروا. رانا في 27 partie، 27 غادي نلعبو جيبوتي، 28 نلعبو بوركينا فاسو، 29 ونزيدو نلعبو مع النيجر في اكتوبر، 30 aller-retour معاهم في اكتوبر، 31 نزيدو نروحو للجيبوتي، يعني في نوفمبر نكونو مكملين. تروح للجيبوتي 32 تعاود تجيب بوركينا فاسو 33 بدون انهزام، ونزيدو نلعبو ساعة كاس العرب. انا لا يحسبوها ما نعرف، لا يحسبوها تاع فيفا يحسبوها. تزيد شوف غادي بالك نكملو في 45 ماتش بدون انهزام. كي راني نقول بلي نكملوها في 45 ماتش بدون انهزام حتى ال finale coupe d'Afrique، يزيدوا تلعب ماتش، تلعب 7 في 7 14 ماتش واحد اخر، 7 عندك 3 premier tour، deuxième tour 4، quart de finale 5، demi-finale 6، 7. 7 7 14 ماتش، حسبوا شحال من 14، رانا بالك في 48 مباراة غادي بدون انهزام. اقعدوا نتوما تقارعوا، اقعدوا تقارعوا نتوما، غادي نحطموا الرقم القياسي، غادي لا طليان وما تكذبناش، خاطر غادي يديو ماتش. انا ندير بلي 29 ماتش بدون انهزام وست نقط، خاطر انا باش يجي واحد يخرب لي في راسي ما نقبل حتى بحاجة، نقبل 6 نقط match nul، المهم ما نخسروش، بصح ما نديروش match nul هنا في الجزائر، match nul يكون برا، خاطر هنا في الجزائر الحظوظ تولي 20%، surtout coupe du monde، خاطر كنت تعاودو تولوا ال coupe du monde تاع نهار مصر مع زومبيا دارت match nul في بلادها، وحنا درنا match nul في رواندا، جبناهم انا جبنا مصر وهنا دقيناهم ب3 ولينا هاربين عليهم بربعة نقط، فماك استغليناها، ومن بعد ربحنا زومبيا aller-retour استغليناها. ها ماشي خاطر لا faut pas، المهم ما كاش faut pas، المهم غادي نربحو. حنا نعاودو نولو سفيان فيغولي، وين فعلا وين سفيان فيغولي وين فعلا وقعنا في مجموعة صعبة نوعا ما، لكن سوف نحارب لأجل بلدنا وللشعب الذي يمر بمرحلة صعبة، ويجب علينا لا نخذل الشعب وترك لنا كل الثقة، وين أفتخر أنني من هذا الشعب. يعني تشوف كيفاش، يعني وين يطلع لك ال moral كي تشوف كيما هكا joueur، خاصة فيغولي اللاعب لي بالك بسبابو راني في المشاكل مع واحد الصحافة بتاع الهداف، mais كانوا طايحين الاولى على فيغولي وابراهيمي ومبولحي، بالك بسبابه، ها باش ندخلوهم ليه. انا هذو الناس، هذا كيما يسموا هذا غاجر، هذا هذو الناس اللي يقول لك، يعني يقول لك باللي سيناريون وغينيا استوائيه، فرق تطورت، نتوما برك نتوما تبالكم باللي تطورت، حنا رانا نشوفوهم حابسين. Coupe d'Afrique، انا Coupe d'Afrique نضمن باللي نوصل finale، وكي نربحو match demi-finale كي نربحوه غادي كي نروحو لل Coupe d'Afrique، كي نروحو finale نعرف روحي لا ما نديهاش، لا نديوها لا ما ندوهاش. كي نوصلو finale فماك يا ودي غير تروح، شوف غير توصل ال finale صعيب، فماك تولي عند اللعابه، ما تولي عندك، ما تولي عندك، تولي عند اللعابه. كي توصل finale تولي عند اللعابه، تولي هضره تاع الناس غير زيادة، يولي كلش عند اللعابه. هذه باش يكون على بالكم بها، يولي كلش عند اللعابه، خاص تولي غير هضره زيادة تاع finale صعيب. وال coupe du monde ال quart de finale، demi-finale، لا اله الا الله محمد رسول الله، صحيح. quart de finale، demi-finale، لا اله الا الله محمد رسول الله، صحيح، صلى الله عليه وسلم، صحيح. عشت الى coupe du monde توصل انت demi-finale، quart de finale، ولا يا ودي demi-finale، وحنا ما نقنعوش. الا وصلنا demi-finale غادي كي الا فتنا وإلا خرجنا غادي ال monde يعترف، ال monde يعترف، خاطر ما غاديش نخرجو هكا. هذه باش يكون على بالكم بها، هذيك ان شاء الله. ها ولا فيغولي لعابه يقولوا لكم ما تخافوش رانا هنا غادي نضحوا من اجلكم. يعني من بعد يجي انا غاجر، انا يقول لك السيراليون صعيبة وتطورت، وافريقيا الوسطى ولا مع ستيلا تطورت، يا وليدي تطوروا عليك انت، انا ما تخلعني ما نخلعك، كلش في وقتها، كلش يجي في وقته، ونروحوا finale ونرفدوا زوجه ونجو جايين. عندك مستوى سي محمد، عندك مستوى كبير سي محمد، لازم نامنوا بهم. لعابهم يقول لكم ما تخافوش، انا نخاف، لعابهم يقولوا لي ما تخافش، لعابها ولا في يقول لي قال لك انا ما تخافوش، انا غادي نضحي، غادي نضحوا. وعندهم اللعابه راهم motivés. انا علاه راني مامن باللي نروحوا ل coupe du monde؟ علاه؟ والله العظيم ماشي من السياسة تاعنا تاع كره القدم. انا على بالك اللعابه في ريسانهم باغيين يروحوا يلعبوا coupe du monde، باغيين يختموها شابه. كاين بزاف لعابه، والاغلبيه تاع اللعابه اللي راهم في 30 وتجاوزوا 30 باغي يختموها شابه ويحبسوا. انا نقول لكم.